السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي مطبخ ملك شوفاني. اليوم غادي ندير لكم واحد جوج التشكيلات ديال الصابلي، باش اي وحده تقدر دير حليوه في دارها وتفرح بها هي وليداتها، ولا جاو عندك الضيوف ديالك تبهري بهم. بسم الله. اليوم غنبدا لكم بالصابلي. ديجا حنا صايبنا العجينه الصابلي، سواء البيضاء او القهويه اللي درنا فيها الكاكاو. هي كانت غير بيضاء ودرنا فيها الكاكاو. ومهم غنخلي لكم الطريقه ديالها في خانه الوصف. عندنا العجينه البيضاء وعندنا العجينه ديال الكاكاو، وحاجتنا في بيض البيض ولي سوريز كونفي خضر ولا احمر اللي بغيتو ولا بجوجهم. عندنا اللوز، حاجتنا في اللوز افيلي ولا الكاوكاو افيلي. شويه دقيق، المدلك، وهاد جوج تاع المراشم. هذا بالنسبه للعجين البيضاء وهذا بالنسبه للعجين القهويه. اليوم قبل ما نبدا معكم بغيت نشكر كاع الناس اللي مدعميني واللي مشاركين في قناتي واللي كيصيفطوا لي التعاليق الغزاله اللي كتلج القلب، لا من العائله لا من برا العائله لا من الجاليه الفرنسيه ولا الجاليه ديال الطاليان، اللي كنشكرهم بزاف واللي كيشجعوني وكيعطوني الطاقه الايجابيه باش نزيد لقدام. في الحقيقه كنت في الاول متخوفه، كنقول صافي نتراجع، ولكن كل شيء لقيت، كل شيء للعائله، بالخصوص العائله كتشجعني بزاف. وكنشكركم كاملين على دعمكم ليا وسندكم ليا، والله يحفظكم ليا. ناخذ العجينه البيضاء ونديروا واحد البابي سولفوريزي ولا ميكا ولا اللي بغيتو، وغادي نسرحوا العجين. ضروري العجين خاصها تكون في الثلاجه. ملي نعجنوها نديروها في الثلاجه ونمشيو معاها غير بشويه، غير بلاتي هي احسن. الحلوى كتبغي شويه الخطر وتسايسي معاها، ماشي بالعنف توركي عليها. سورتو هاد الصابلي تري سونسيبل. نصرحوها ومع نشوفوا واش خاصنا نعاودو نصرحوها ولا لا. بانت لينا غليظه نزيدو نصرحوها. ندير معكم لي ديتاي وكنحسوا بها بيدينا بحال هكا، واش هي هذيك تخفات، واش هي هذيك تسرحات السمك اللي باغين ولا لا. صافي ناخذ المرشم ديالنا ناخذ اللاطه اللي ديجا صايبنا فيها، ندير لها شويه دقيق ولا ندير لها بابي سولفوريزي على هذا الشكل، ويكون السمك مقاد، ماشي وحده غليظه ووحده رقيق. وبغيت انا الهدف ديالي من هذه القناه كامل هو ان حتى وحده ما تبقى دير العذر انا ما سنعرفش، لا، جربي وعاودي وجربي وغير تبعيني وغادا تعلمي بزاف د الحوايج.
علاش حنايا نمشيو نشروه من الزنقه ولا نكومونديو عند هذوك تبارك الله حادقات وحنا لا. ما عندش كاين حتى نكملوا العجين. ناخذ الحلوه ديالنا نديروا ليها ابيض البيض. ما قلتش لكم خصنا نقسموا هاد لي سوريز على جوج بالموس ونديروا اللوز افيلي ديالنا بهذه الطريقه. نكون شويه سخيين باش تجي الحلوه ديالنا زوينه. على هذا الشكل نحطوه. ندير معكم واحده اخرى. ناخذوا الحلوه وندهنوها بابيض البيض مزيان باش اللوز يلصق والسوريز يتلصق. نديروا واحده خضراء غير نص، ونديروا الكوك افيلي ولا الكاوكاو افيلي ولا اللوز افيلي حسب كل واحد وطاقته. كاين اللي ما كيبغيش كاع الكاوكاو وكاين اللي ما عندوش مسكين الامكانيات. المهم كنتعلموا، هذا هو الهدف ديالي. انا بغيتكم تبقاو تتبعوني وتصيفطوا لي تقولوا لي راه حنا جربنا هذيك الحاجه وطلعت زوينه. هذيك هي الفرحه ديالي. حتى حنا ما كناش كنعرفوا، تعلمنا غير بشويه بشويه. كلشي على لا فولونتي وكلشي على العزيمه. si tu veux tu peux. وسبحان الله كل واحد كل واحد اشنو عنده مع شي حاجه. كاين اللي عندها مع السمان مملحات، كاين اللي عندها مع الصابلي وحلويات اللوز والحلويات باشكالها. حنا بغينا نكونوا ان شاء الله نعرفوا كل شيء. ايوا غنمشيو على هذا الشكل حتى نكملوا اللاطه ديالنا. غنبداو بالعجين الثانيه ديال عجينه بنكهه الكابوتشينو ولا الكاكاو، كل واحد شنو دار ليه النكهه. غادي نسرحها بعد ما ندير ليها شويه دقيق باش ما تلصقش لينا، واخا البابي سولفوريزي مع الدهنيات ديالها كتلصق. نسرحوها كالعاده غير بشويه، وكلشي على الزعامه. زعموا شويه وتعلموا، تخليوش وحدين اخرين يقولوا لكم راه ما كتعرفش. حاولي تعلمي اي حاجه كاينه في الدار، مسمن حرشه، تعلمي وصافي. صدقت ما صدقتش تعاودي مره اخرى. حتى واحد ما تزاد معلم. غير الصبر. انا كندير لكم هاد الشيء بطريقه مبسطه. الا درتي في البابي سيلفوريزي ولا الميكا كتجيك ساهله. هاد الصابلي خصو يكون رقيق بزاف حيت غادي نديرو وحده فوق وحده. كنقيس ملي كندير يديا فحال هكا، كنشوف البلاصه اللي فيها سورتو كيبقى غليظ من الوسط. ناخذ المرشم ديالنا هذا ونبدا نطبع.
ندير شويه دقيق، ناخذ اللاطه ديالنا ونحطو فيها اللي درنا فيها شويه الدقيق، ولا ندير فيها البابي سولفيريزي اللي عندنا في الدار نقديو به. انا درت الدقيق باش بنادم ماشي يقول لك كاع خاصني انا ضروري بابي سولفيريزي، لا قدي باللي عندك. صافي كنهزوها بحال هكا حتى لصقات. ها ساهله ماهله. نديرو الشكل الاخر ماشي شكل اللي فوق منها. ساهلين ماهلين، علاش غنمشيو نكومونديو عليها بزبالة الفلوس. انا بغيت كلشي تعلم الصابلي، واي حاجه كنديرها بغيتكم تعلموا ليها وتصيفطوا لي التعاليق، قولوا لي المشاكل ولا الصعوبات اللي لقيتو. ومني نكملوا العجين ديالنا كامله على هذا الشكل، على هذا الشكل، هذا الشكل حتى غادي يخرج لنا من الفران، عاد غادي نفينيو. مني نكملوا كل شيء غادي ندخلوه الفران. الشكل ديالنا الثاني بعد ما طاب حصلنا عليه بحال هكا، وغادي نفينيو. باش غنفينيو شديت الكونفيتور، اي حاجه عندكم، نيسلي، كونفيتور، اللي عندكم، الشوكولا، اي حاجه عندكم. المهم انا اللي خديت الكونفيتور وزدت عليه 2 معالق ديال الجلوكوز، ودرته فوق العافيه حتى عقاد شي شويه، وخليته تيبرد. طفيت عليه وخليته تيبرد وطحنته بهذاك البلونجور، وحصلنا على هاد العجين. شفتوا ها هو بحال نيسلي. غنحتاجو الباط داموند. اللي ما تعرفش لا باط داموند هي عجينه اللوز. عجينه اللوز. كاين هاد البو، وكاين واحد البو اخر قصير فيه عجينه اللوز اكسترا. هادوك هاد 2 ماركات مزيانين. نوريكم عجينه اللوز، هي هادي كتكون طبيعيه، عاد كنزيدو فيها لي كولورون والنكهات اللي بغينا. حاجتنا في الجلوكوز باش نلصقوا هذوك، وحاجتنا في هاد المول السيليكون اللي فيه هاد لي موتيف سو فورم دي بابيون، على شكل بابيونات. بابيون كبير وبابيون موين صغير. المهم حنا غادي نخدمو هاد لي بابيون هادو 2 كيتشابهوا بالباط داموند. قبل ذلك غادي ناخذ الصابلي ديالنا، وغادي ناخذ شويه المعجون اللي صوبنا، ديما تنقولوا شويه السخاء، شويه السخاء، ونردو عليه ديالته حتى نحسو بيه طالع هنا الفوق. نزيد لكم واحده اخرى. شوفوا هذا الشكل صافي، ونحطوه تنكملو. نشدو هذا المول، ناخدو عجينه اللوز طبيعيه ما درنا فيها حتى شي نكهه. علاش؟ حيت ديجا الصابلي فيه الكاكاو وفيه الكابوتشينو،
بلا ما نبقاو نكثروا في النكهات. وكتجي بيج حيت عندنا البسكوي قهوي وكتجي معاه بيج. انتما غتشوفوا كناخذوا دي بول صغيورين بهذا الشكل وكنديروا حيت خاصني واحد. ملي كنديروا هاد الكويرات هنا نقص منهم شويه، نديرهم هنا. من الاحسن نديرهم في الارض في البوطاجي باش نتمكنوا منهم وباش نتوما تشوفوا مزيان. حيدوا داك الكسي نوريكم على مزيان. انا غادا معكم بشويه بشويه باش تفهموا فيا ميزرب، ولكن انا باغا نديطايي لكم لي شوز. صافي وكنشدوها من هنا مزيان وكناخذوا هذا كوبات وكنديروها هكا. نعاودو الثانيه حتى هي نديرو لها على الكوبات. شوفوا شنو تيبقى، شفتوا؟ اذا حنا غادي نزولوهم على شكل بابيون. ها هو على شكل بابيون. اللي بغيتو بابيون كبير، شوفوا هما هو المول تاع سيليكون فيه بابيون صغير كبير متوسط، ها هو كبير كاع. صافي كنشدو شويه الجلوكوز كنحطوه هنا في هاد القنيت. الاخرى حتى هي نحطو ليها هنا في هاد القنيت. ونشدو البابيون اللي صايبنا ونحطوه هنا. كتجي على هاد الشكل. شوفوا تبارك الله كي جات غزاله. الاخرى حتى هي كذلك. درنا ليهم الجلوكوز باش يشد، ما يبقاش الكونفيتور البسكوي غاد كي كل ساعه كيتحيد من هذا. كنلصقوه مزيان. شوفوا هذه هي النتيجه. انتم شوفوا النتيجه كيفاش جاو راقيين وعاطين المنظر. ها هما الاشكال. تبارك الله وصل عند بي. شوفوا كيفاش جاو. الشكل الاول والشكل الثاني جاو راقيين وبساط في نفس الوقت، بساط وماشي غاليين. يقدر اي واحد يدير. ما شوفوا النتيجه ديال المجهود اللي درنا، غير شويه المجهود تبارك الله. ها هما عطانا اشكال واعره غزاله تبهري بها الضيوف ديالك. وزينت كذلك الطبق ديالي بحلوى التمر وواحد الشكيل اخر ديال الحلوى فيها اللوز والكاكاع والزبيب والفقاس. هادشي كله ان شاء الله غادي نديرو لكم، غير تابعوني. واللي عجبو الفيديو ديالي يزور قناتي. مع السلامه.